نحمد اللہ عز وجل ونصلی علی رسولہ القسیم الوسیم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا استادی المحتشم ویا اعزائی الطلبہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اليوم اريد ان اذكر في هذه المسابقة مودة ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ فی قرابة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایها السامعون، قبل الاسلام كان يحارب بعضهم بعضا ويبغض بعضهم بعضا، فلما اکرمهم اللہ تعالی بالاسلام وخیر الانام صلی اللہ علیہ وسلم صاروا اخوانا متراحمین متناصحین وصاروا اخوة فی اللہ، لأن هذه الآية واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أيها الإخوة، إن نظرنا إلى حياة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل نبيه صلى الله عليه وسلم وصلنا أن كل فرد من الأصحاب وآل البيت رحماء بينهم، لا سيما كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه رجلا وقورا عدولا وفيا، وبالإضافة يحب آل حبيبه صلى الله عليه وسلم حبا شديدا كاملا، كما ذكر صاحب البخاري ابو عبد الله محمد بن اسماعیل نور الله مرقده رأي ابي بكر الصديق رضي الله عنه حين تشهد علي كرم الله تعالى وجهه فضله إنا عرفناك يا أبا بكر فضيلتك، ثم بين حق قرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمات الباهرة، وذكر قرابتهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم وحقهم. فقال ابو بکر الصدیق مقام قرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الألفاظ التي يدخلن الفرح والسرور قلوب أهل الإيمان، والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي. وذكر محمد بن إسماعيل البخاري حديثا آخر الذي يصرح منزلة آل رسول الله صلى الله عليه وسلم التي عند أبي بكر الصديق رضي الله عنه ارقبوا محمدا في أهل بيته. يا زملاء العظام، هذا الحديث يدل أن أبا بكر رضي الله عنه يحترم أهل بيت رسوله صلى الله عليه وسلم احتراما كاملا. يا أحبائي المكرمة، لأن السيد هاشم من علماء أهل التشيع حرر مودة أبي بكر في حسن بن علي رضي الله عنهم في كتابه كشف الغمة في معرفة الأئمة، وهذه الرواية في صحيح البخاري التي رويت عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه قال رأيت أبا بكر وحمل الحسن وهو يقول شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم ليس شبيه بعلي وعلي يضحك. أيها الحاضرون، فاز الله تعالى في مرامكم الحسنة والميادين كلها، آمين بجاه طه وياسين.